سالم، قلت لي راني مغبون. واه مغبون مدام، واه غريب، واه والوسمه الكبر فين يا مدام. هاي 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 هاي، والله يحفظكم ان شاء الله انت، والله ينورك ان شاء الله، والله يجعل لك من جنة النعيم. والدنيا هذه ماهيش قاعدة، هذا كل شيء يروح يبقى غير الله سبحانه وتعالى. والفعال وفعلنا مدام، وقول الحق ولو كان مر. هاي هاي لو كلكم مش مغبون انا مانيش هنا يما. هاي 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 هاي. بصح قولنا كيفاش لقيت روحك في ال centre؟ إيه؟ كيفاش جيت لل centre؟ كنت لاباس عليا مدام في الفيدا كي كانوا شوابي. طيب مانيش عارف هذه حاجة ربانية ولا عبديه ولا مكتوب، تنسب روحي غريب. كنت فاني في دار العجزة فاني. ايه انت من دار لدار. من دار لدار ديتها هي هكا، رحت حياتي هكا. ما تزوجت، ما عندك دراري؟ والو، ما زوجت والو. ما لو كان عندي دراري ونزوج مانيش هنايا. هاي هاي والله ينورك.